هي منظمة اليونسكو قالت إن القفطان جزائري، يعني مش هنقدر نقول حاجة بعد اليونسكو. باننا بنتكلم عن fashion، فدايما والجزائر، فدايما القفطان ده ما عليه حكايه. المغرب بقى ولا الجزائر اللي عاملاه؟ هي منظمة اليونسكو قالت إن القفطان جزائري، يعني مش هنقدر نقول حاجة بعد اليونسكو. مش هنقدر نقول حاجة بعد اليونسكو. اليونسكو صرحت، اللي يقول مغربي واللي يقول جزائري، اليونسكو قالت جزائري يعني جزائري. خلينا من المغربي والجزائري ده، بس هو القفطان جزائري أكيد. اليونسكو قالت، هنقول ايه احنا بالمصري؟ خلاص، اليونسكو صرحت، اللي يقول مغربي واللي يقول جزائري، اليونسكو قالت جزائري يعني جزائري. خلينا من المغربي والجزائري ده، بس هو القفطان جزائري أكيد. اليونسكو قالت، هنقول ايه احنا بالمصري؟